كيف كان الموضوع تاع اللغة العربيه؟ Bon, الحمد لله، هذا العام ça va. Bon, par rapport على les sujets تاع العوام اللي فاتوا جات انتيك. ان شاء الله كاع نخدموا مليح، surtout شعر، يعني الشعر راك شايف ما درناش sujet تاع النص هذاك normal. Bon, على كل حال normalement la plupart كاع يديروا الشعر، والحمد لله، ان شاء الله كاع نجيبوا مليح، ان شاء الله كاع ننجحوا، نفرحوا الوالدة ونديفيلي ان شاء الله كي نجيبوا الباك، وهذه هي. كي بديت تجوز كان عندك stress؟ ما والله نكذب عليك، انا والله ما كان عندي stress يا، الحمد لله. بصح شنو، غدوه capable يحكمني stress. Maths يا maths، شوية لازم تخشخش. شحال المعامل تاع ال maths؟ معامل تاع ال maths 6. Eh oui، فيها خير ان شاء الله، ان شاء الله كاع نجيبو نفرحوا لوالدينا، وهذه هي. مفيد ان شاء الله نقراو مليح، وهذه هذا ما كان. تقولها للوالدين؟ كلمة نقولها للوالدين: ما نحبك، وإلا ما جبتوش، bon ما شاء الله ماش حنعاودو هنايا، بصح ان شاء الله نجيبو باذن الله. ما نقولش ما جبتوش، فاهم؟ نجيبو ونفرحك ونخربوا لها يما يماها يما، والسلام عليكم.